ألف. آخ يا باتريسيا آخ، حرمونا الظهرات. بس الظهرات؟ حرمونا السهرات، حرمونا العرسان. بس العرسان؟ كل جنس الشباب حرمونا اياه بالعاي. كيف إلهم قلب يحرمونا نأرجل بالأماكن العامة؟ كيف؟ والألذ من هيك إنه هن بأرجلوا وين ما كان. شو؟ المسؤولين بأرجلوا وين ما كان؟ أي حبيبتي، ما شو هي الأرجيلة؟ أكل هوا.